السلام البنات، كي داير؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم كيف ما كتشوفوا معايا كنقطع اوراق شقائق النعمان ولا بالعمان، كل واحد شنو كيقول ليه. الصراحة هاد الوريده هذه اللي عندها فوائد كثيرة بالنسبة للصحة، وكنديروها يعني كنستعملوها حتى تجميليا بالنسبة للصحة، بالنسبة للناس اللي كيضربهم البرد او لا عندهم الكحه. كتشدها كتجففها، يعني كتيبسها قبل الشمس، كتدقها مزيان ولا كدوزها في شي mixeur، كطحنها وكديرها في كويس هكا د الماء، معلقه في كويس د الماء دافي، تشربيها الصباح الخوا لانها غزاله غزاله بزاف. وبالنسبة للشعر كتعطي واحد اللون جميل. انا كنجمعها ديما في هاد الوقيته هادي، كنجمع منها بزاف وكنجففها وكنطحنها وكنخبعها، كنبقى نلون بها شعري كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا. بعد ما جففتها مزيان وطحنتها راها كتخلط مع الحنة اولا مع ال décapage رقم 9 وكتصبغي بها شعرك، كتعطي اللون جميل جدا وبالصحه.